أنا أي فلسطيني مقدسي بواجه الاحتلال، بحتاج على الاحتلال، لأنه حقنا إحنا ندافع هذا، نرفض الاحتلال. مؤسسات حقوق إنسان، مؤسسات تشوف وتشاهد شو بصير عندنا في البلد، بوثق أحداثهم اللي بيسووها في البلد. بالي بلاس، قناة فلسطين الرقمية.